بعد هذا الفيديو بإذن الله تعالى تولي ما تروحش للطبيب لمجرد السعال ولا نزلات البرد ولا التهاب اللوزتين كما نقولوا الكراجين، إلا للضرورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محسن مزيان. كاين ناس بزاف تعاني من مشكل الإصابة بنزلات البرد ولا التهاب اللوزتين والسعال، يعني عدة مرات في العام، على الأقل 4 ولا 5 مرات في العام. وبزاف من هادو الناس كيروح للطبيب يعطيه الدواء ما يقراش ولا يطول باش يقرا. علاه؟ لأنه بكل بساطة من كثرة ما يروح للطبيب، من كثرة استعمال الدواء ولا الميكروب هذاك يعرف الدواء ودار مقاومة ضد هذا الدواء ولا ما ينفعش فيه، وبالتالي هذا مشكل يعني معيق في الحياة. إذا عندنا حلول نقدر نتخلصوا منه ينبغي علينا نستخدموها. وأنا عندي لكم حل يعني بسيط جدا، الناس كانت قريب يعرفوه، حل طبيعي، وصفة طبيعية بسيطة جدا وهي جد فعالة. أنا شخصيا جربتها. تتكون من مكونين فقط، وهما زيت الزيتون اللي معروف عند الجميع ويستخدموها تقريبا الناس كانوا في نزلات البرد ولا في السعال. وهي لازم تعرفوا بلي زيت الزيتون عندها مفعول كمضاد للالتهاب، يعني من بين الفوائد تاعها تعمل كمضاد للالتهاب. ويعني النبي صلى الله عليه وسلم وصى بزيت الزيتون وقال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة. والمكون الثاني هو علك الصنوبر، ولا كما يقولوا البعض اللبان تاع الصنوبر. وحنا في المنطقة تاعنا بالشاوية نقولوا أصلغاغ نتايدا. هذا عنده علك الصنوبر، هذا عنده يعني فوائد عظيمة جدا، فوائد عظيمة، عنده فوائد كبيرة عظيمة. من بين الفوائد اللي سديتها أنا شخصيا جربتها، يعني أنه ينفع في السعالة هذه والتهاب اللوزتين، عنده تأثير جد فعال. وهو أيضا عنده يعني تأثير مفعول كمضاد للالتهاب، وفيه مضاد حيوي طبيعي. اللي معنا نعد لكم طريقة كيفاه نحضروا هذه الوصفة الطبيعية. هما المكونات اللي نحتاجوهم: عندنا زيت الزيتون، عندنا علك الصنوبر اهو الناس اللي ما تعرفوش، ونحتاجو قارورة زجاجية نديرو فيها الخليط تاعنا كي نكملو. اولا نحكمو هذا علك الصنوبر، نرحيوه نردوه غبرة، سناوني دقيقة دوك نرحيوه ونعتو لكم. فوالا هاوليكم رحيتو ورجع مسحوق. بالمناسبة علك الصنوبر تقدروا تجيبوه من الغابة بروحتكم، ولا اللي ما يقدرش يروح للغابة ويتباع في الحانوت تروحوا تجيبوه من الحوانت تشريوه عادي. الكمية هنا ها في كاس زيت الزيتون، في كاس زيت الزيتون نديرو الكمية هذه اللي هي حوالي مغرف تاع أكل كبيرة راهي، حوالي مغرف. نديروها في زيت الزيتون هكذا ونخلطوها. مليح نخلطوها. كاين الناس اللي تقول لك
تحكم الكسنوبر هذا وتحطو في زيت الزيتون وتغليه. كاين اللي يغليوه، انا بالنسبه ليا نخليوه هكذا طبيعي، نسحقوه هكذا، نديروه هكذا وخليه هكذا. الدواء تاعنا، الوصفه تاعنا راهي جاهزه. ها هي فوالا. ها هي وجدت الوصفه تاعنا. دوكا نخليوها في وقت الحاجه. يعني لا قدر الله ومرض واحد في العائله، مرض واحد في العائله، كيفاه يشربها؟ تشربها يعني كي تجي ترقد المغرف تاعك الكبير، ما تشربش وراها، لا تاكل عليه، باش يبقى الزيت الدواء هذا يبقى في الحلق لمدة أطول ويعطي مفعول أفضل. هكذا. ونزيدو نشربو الصباح على الفراغ منها، ونطولو شوية، نخليو مدة هكا بين ما نشربو منها وبين الفطور، هكذا باش يكون المفعول تاعها أفضل. والهدف أنه ديما كما قلت لكم أنه يبقى هذا الدواء مدة أطول في الحلق. بالنسبة للتأثيرات الجانبية تاعها ما كانش بزاف. بالنسبة للصغير ما كانش أعطيها للصغير كيما تحب في أي وقت نورمال. بالنسبة للكبير ممكن دير قرحة في المعدة، يعني يحس بالاستوما تاعو تحرق. هنا كي تشرب زيت الزيتون وإذا حسيت بالاستوما تاعك تحرق زيد معاها الدواء تاع المعدة، هذاك هو اللي يشريوه الناس كامل عندهم الدواء تاع المعدة ويزال المعدة ويستخدموه أوميبرازول ولا لوماك ولا أي دواء تعرفوه تاع المعدة تروح يعطيوه لكم. في نهاية الفيديو نتمنى تكونوا استفدتوا ولو القليل. وبالنسبة للناس اللي راح تجربها ولا إذا جربتوها ولقيتوها طريقة ولا وصفة مفيدة ما تبخلوش بها للناس، وخير نشروها وخليو الناس تعرف وتنقص من المشكل نزلات البرد هذو وما يجريوش كل مرة الكبير. عندنا فوائد كبيرة ليها. علاه؟ لأنه كي نقصو ما نروحوش للطبيب راحنا نقصو، يعني نستفادو اقتصاديا، ما نشريوش بزاف دوات وما نضيعوش وقتنا. والفائدة الكبيرة أنو نخليو الدواء هذاك الاصطناعي اللي يتباع عند الفارماسي نخليوه لوقت الحاجة، يعني ماشي بدالك هكا كراجل خفيف تروح ديريكتومون تجري تشري دواء أنتيبيوتيك وتاكلو 10 أيام، في حين أنو تقدر دير زيت الزيتون يوميا وترتاح هكذا. وكاش ما عندكم تساؤلات أخرى ولا مواضيع حابين نحكيو عليها في المجال الطبي، خليولنا تساؤلاتكم وأفكاركم في قسم التعليقات، وبإذن الله نعود نخدم في الفيديوهات على حسب طلبات تبعكم. وفي النهاية أقول أسأل الله أن يمتعكم بالصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.